مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غناخذوكم في واحد الجولة في عيون ام الربيع. الإخوان انطلاقة من بوفكران. الإخوان من بعد ما فطرنا في مدينة بوفكران شدينا الطريق لأم الربيع وندوزو على مدينة الحاجب إلى أزرو. إيوا باش نوصلو أزرو ضروري ندير واحد الحاجة، نكريو البنادر، وباش نكريو البنادر ضروري ندوزو على مايكل أزرو. مايكل أزرو معروف، عنده استوديو معروف المغرب. ايوا من بعد ونتحركوا لعيون ام الربيع. I am waiting for a bus at the end of the night. بس كيف يقول عطاء بس كيف يقول عطاء الخير السيدي يبزغنا. Red face flamed by the light. I'm going away. I'm going away. I'm going away. And the sun gonna shine on a brand new day. اخوان بعد ما ضربنا الطريق من نواحي ديال مكناس ودزنا على ازرو، درنا طريق ازرو، احنا وصلنا عيون ام الربيع اللي هي البلاصة اللي غندوزو فيها النهار. ايوا حطينا الطوموبيل هنا الفوق في ال parc هاد البلاصة، ونزلنا شدينا بلاصة تحت حدا الماء. ايوا نوري لكم الاجواء كي دايرة والاثمنه كي دايرة، خليكم معنا. ايوا اللي جديد معنا يدير abonner، واللي قديم حتى هو يدير like، يدير شي تعليق زوين. وانتم كتشوفوا راه اليوم الحد راه الدنيا عامرة، جينا مع الحد. كلشي عامر، ولكن الاجواء زوينه، الحرارة ما كايناش بزاف. ايوا هذه هي الاجواء اللي كتشوفوا هنا، راه فين الناس تيعوموا. هاد البلاصة راه فيها الناس بزاف تيعوموا، خصوص الدراري الصغار اللي بغا يعوم، وكاين حتى هنا هاد الجهه. ايوا نمشيو مع العيون حتى الفوق، حتى الشلال، نشوفوا واش مازال الشلال ولا لا. ايوا نوريكم الاجواء كما هي بدون زيادة او نقصان. هنا راه فيه ال parc ديال الماطر، هنا غير الخاص ديال الماطر. وهاد البلاصة فيها الناس تيعوموا، الدراري الصغار. هنايا كتشوفوا كاينين. بالنسبة للماكله راه كاينين اغلبية الطواجن. كاين اللي بغى حدا الماء يختار البيت حدا الماء، اللي بغى بلاصة اخرى راه كاينه. كما كتشوفوا تبارك الله، هنا راه الماء مجهد. هذه غير البدايه. بالنسبة للخبز كاين الناس تيطيبوا النيت direct ديال العواد، الطواجن، كلشي كاين. هاد البلاصة الناس تتعوم كما كتشوفوا، الدراري الصغار. ايوا هنا كتمشي مع الدروج وطلع للفوق، مازال فيه مسافة حتى للفوق، تمشي مع الماء. المناطق ثلاجة طبيعية كما كتشوفوا. كمعلومة، الماء ديال الفوق راه مالح. كمعلومة، الماء ديال الفوق راه مالح وديال التحت حلو، يعني صالح للشرب. اللي بغى يصور هنايا، بلايص تقليدية. كاين لباس تقليدي. اللي بغى يصور، طواليت 2 دراهم. ثلاجة طبيعية اللي راه ملحة، ملحة الحية، يحيدوها نيت من هاد المناطق. كما كتشوفوا الاجواء، كاين لتحت حدا الماء، اللي بغى يجلس حدا الماء عاوتاني، وكاينين بلايص لتحت. نصوروا لكم البلاصه اللي شدينا حنايا، راه حدا الماء. هانتوما كتشوفوا الاجواء. كاين هنا لتحت الدروج، اللي بغى يزيد لقدام، اللي بغى يزيد لقدام. كاينه القنطره، كاينه القنطرة لتحت، الاعشاب. هنا القنطرة فيها دي جهة أخرى. هنا العيون راه نقصو الماء، اللي البلاصة باش تيخرج هو لتحت من هنا وجبد. تشوفوا الماء هنايا راه مجهد، طيح في وسط الماء راه مشيتي. يعني العيون الكبيرة راه كاينة هنا فاش تتخرج. وهنا الجهة الأخرى فيه الشلال، نمشيو نضربو دورة في الشلال. هنا الفوق يكون خاوي، هنا الماء تيكون قليل. الوقيته ديال الشتا راه تيكون الشلال هنايا، الشلال مجهد، ولكن دابا ما عرفتش واش كاين ولا لا. المهم نتبعو الماء حتى هنا. صعيب تيزلق باش توصلو، راه صعيب، فيه الناس تيعومو. كتشوفوا الاجواء هنا راه صعيب. الشلال راه كاين هنا، ولكن ما عرفتش واش كاين ولا لا. كاين الفوق، ولكن غنرجعو هنا، ما فيهش الماء بزاف. ايوا هنا كاينين الناس اللي تيعوموا. ولا دزنا بصعوبة باش نوصلو هاد الشلال. ها هو هذا، راه قليل فاش تيكون الصيف راه تينشف، لكن دابا راه كاين. كما كتشوفوا الاجواء، شلال واعر صراحة. ايوا الناس تتعوم هنايا كما كتشوفوا، راه جاي من الفوق. نزلنا بسلام، ولكن bon صعيب باش تطلع، راه ما ساهلش. هنا الحجر تيزلق. ايوا نتوما كتشوفوا ضربنا دورة في الشلال ونشوفوا هاد الجهة الأخرى شنو فيها. نزلو حدا الماء نشوفوا الأجواء كي دايرة. واخا كاينين بيوت ديال الناس، ولكن ماشي مشكل. نشوفوا البلاصة فاش تيخرج الماء. هانتوما شوفوا واحد العين كيخرج الماء هنايا، شوفوا واحد الريح بارد. ملي كتشوفوا الماء راه نازل هنايا من بين اكبر العيون هي هادي من هاد العين، ولكن فيها الناس. البلاصة الناس كاينين هنايا. كما كتشوفوا الماء تبارك الله. العين أجواء رائعة، ناس حدا الماء نصور، ولكن كاينين عائلات هنايا، ما لقيناش كيفاش نصورو. الماء كما كتشوفوا راه كاينين واحد العين هنايا صغيور. ايوا هنا راه فيه الناس. ايوا هنا انت وزهرك، الا جيتي بكري تشد شي بلاصه حدا الماء راه مزيان. ايوا اللي تعطل تكون ديال الفوق حتى هو مزيانين، ولكن ماشي بحال هادو ديال التحت. كاينين هادو البيوت ديال الفوق بعاد على الماء هما مزيانين، ولكن ماشي بحال ديال التحت. تحت الدروج شي حدا الواد، كما كتشوفوا الماء هنايا راه مجهد. ايوا دابا نمشيو نتغداو، نضربو طاجين، ايوا من بعد نكملو. هنا فيه حوايج تقليدية، كاين ديال الحوايج التقليدية، كاين الأعشاب، كاين اللي بغى لباس تقليدي. كلشي كاين. أجواء بغيت تصور باللباس التقليدي ديال المنطقة، اللباس الأمازيغي. و les toilettes، كاين les toilettes 2 دراهم. اللي قلت لكم الخبز راه الفران ديال الخبز ها هو، يعني الخبز يطيب بالخشب. وهذه هي الأجواء. نمشيو ننزلو نضربو الطاجين، ايوا ونكملو الجولة ديالنا. ما عقلتش كاع على البلاصة، يعني نمشي على الله. عرفت واش هنا ولا لا. لا، ماشي هنا. هنا واش شدينا حنا هنا باش شدينا البلاصة حدا الماء، ننزل فيها الدروج. ها هم غدا لتحت، ها لتحت هنايا. وهاد الطريق اللي ها هي دايزه هنايا من هنا وتدور الطريق ديال غادي ديال هاكلمام زكزا، ماشي بعيدة بزاف، واحد 10 كيلومتر هكاك ولا 12. اللي بغى يمشي على رجليه، زعما طريق زوينة. يعني تطلع حتى الفوق صافي راه تمشي نيت مع الواد هذا اللي تينزل في الشلال، راه لتحت. يعني تتخرج في اقلمام ازكزاو. الشلال هو هذه هي ام الربيع من. ايوا الاخوان، الى هنا غنهيو الفيديو ديالنا من العيون ديال ام الربيع. كما كتشوفوا حاولنا نغطي لكم الاجواء كما هي. ها انتم الشلال هنا من الفوق ما تيبانش، هنا ها كاين الشلال هنا ما تيبانش الشلال هنايا. ايوا هذه هي الاجواء، ها القنطرة معروفة. انتم كتشوفوا الماء هنايا تيبان. ايوا الى هنا، دابا راه الساعة تقريبا 5:30. ايوا باش نمشيو عاوتاني عندنا الطريق حتى النواحي ديال مكناس. ايوا هذه هي الاجواء. ايوا اللي جديد معنا خلي لينا تعليق و subscribe و like للفيديو، واللي قديم حتى هو مرحبا به، خلي لينا تعليق زوين، راه بلا بكم ما نقدروش نستمروا. ايوا هادشي اللي كاين، راكم يعاون ربي فيديو جديد ان شاء الله ومحتوى جديد وبلاصه جديده. راكم يعاون ربي، تشاو تشاو.